هي دي العقيدة، ان انت عقيدتك بتقول لك ان دماغك دي عبد. لما سألوني النهاردة عن فلان من الناس قلت لهم مشكلة فلان دماغه، مش كده؟ مشغل دماغه، مش عايز في الدين تشغل دماغك في الحدود. احنا قلناها قبل كده، المثال ده قبل كده، ان واحد رايح يزور العمدة فرايح بالحمار، فيركب الحمار لحد دوار العمدة، يجي عند دوار العمدة ويعمل ايه؟ ينزل ويربط الحمار ايه؟ بره، ويدخل محترم حافي قلع الجزمة. لكن لو دخل بالحمار على العمدة هيرميه بره وهو حمار. فدماغك ده هي الحمار اللي يوصلك لربنا، وساعة ما توصل عند ربنا تعمل ايه؟ تربط الحمار بقى وتدخل حافي. تربط الحمار بقى وتدخل الحمار بقى وتدخل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير. في الحلقة دي بإذن الله هتكلم عن الذين أوتوا الكتاب وأهل الكتاب والذين أتيناهم الكتاب. في كتير مننا فاكرين إن الثلاث مصطلحات دول كلهم ليهم نفس المعنى، اليهود والنصارى. وفي ناس كتير جدا فاكرة إن الأمي هو الجاهل الذي لا يعرف القراءة ولا الكتابة، وبسبب التفاسير المتجمدة اللي توارثناها وتقبلناها بعامة في آيات كتير جدا اتعطلت، وآيات غيرها معانيها بقت غير منطقية وبتناقض نفسها. لو تفاسير كتب التراث صحيحة والثلاث مصطلحات دول فعلا ليهم نفس المعنى، ليه مفيش مصطلح واحد أو مفهوم واحد بيجمعهم؟ ليه في ثلاث مصطلحات مختلفة تشير إلى نفس الفئات؟ هل في حكمة أو هدف من وجود ثلاث مصطلحات مختلفة؟ وبما أنهم نفس المعنى، هل نقدر نستبدل أي مصطلح من دول بغيره في أي آية؟ مثلا هل نقدر نقول والذين أوتوا الكتاب يفرحون بما أنزل إليك؟ هل نقدر نقول يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين آتيناهم الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين؟ هل نقدر نقول أهل الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبنائهم؟ مؤكد كلنا هنقول لا، مستحيل نبدل لفظ أو مصطلح في أي آية بغيره. القرآن دقيق جدا، وكل مصطلح استخدم ليه هدف محدد، مفيش تردد في القرآن، فما ينفعش نبدل مصطلح بغيره. دلوقتي هقترح مفاهيم مختلفة لمصطلحات الأميين والذين أوتوا الكتاب وأهل الكتاب والذين أتيناهم الكتاب، مع العلم إن ده مجرد اجتهاد وممكن يكون غلط لأني مجرد بشر أخطئ وأصيب بإذن الله. هنبدأ بمفهوم الأميين. بيقولوا لنا في كتب التراث إن الأمي هو الذي يجهل القراءة والكتابة، فبكده تكون آية هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم تعني هو الذي بعث في الذين يجهلون القراءة والكتابة رسولا منهم يجهل القراءة والكتابة. وحاولوا يقنعونا أن الرسول قعد 23 سنة يستقبل الوحي ولم يفكر ولو مرة واحدة أنه يتعلم القراءة والكتابة، بحجة أن المبطلون حيرتابوا. طبعا ده كلام فارغ. لو فرضا الرسول كان يجهل القراءة والكتابة زي ما بيدعوا، المبطلون ارتابوا وحيرتابوا في كل الأحوال. كونه لا يعرف القراءة والكتابة ما فدناش في أي حاجة. طيب من هم الأميين؟ الأميون هم الذين يجهلون الرسالة ويجهلون الكتاب، أي قوم لم يأتهم رسول أو نبي أو نذير يعتبروا أميين. يقول تعالى لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. وفي آية تانية لتنذر قوما ما آتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الرسول بعث في قوم لم يأتهم نذير، وعشان كده وصفوا بالأميين. الرسول أمي لأنه يجهل الكتب السماوية الأخرى، وليس لأنه يجهل القراءة والكتابة. وطبعا الأمي لا يلام حتى تأتيه رسالة صحيحة وكاملة من عند الله. ربنا سبحانه وتعالى بيقول ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. في آية تانية وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. أي إنسان لم تصله رسالة صحيحة من عند الله يعتبر أمي. في ناس ممكن تقول إنه لا يوجد أميين في زماننا ده، بما إن القرآن وصل لكل دول العالم وإن ما فيش إنسان ما سمعش عن الإسلام. تعالوا نتخيل إن في رسول رايح يبلغ قومه برسالة، وهو في الطريق حد قتله وشوه رسالته وبعدين وصلها للقوم. هل القوم دول بلغوا؟
هل القوم اللي وصلت لهم رسالة ناقصة ومشوهة بلغوا؟ لا طبعا، دول لسه من فئة الأميين، لأن الرسالة اللي وصلتهم مشبوهة ومزورة ومحرفة، كتبت بأيدي من اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. فلما داعية إسلامي يدعو ملحد إلى عبادة الله وحده، وفي نفس الوقت يقول له إن الإسلام يبيح قتل المرتدين ويبيح السبي ويبيح تعدد الزوجات ويبيح الاستعباد ويبيح قتال الذين لا يعترفون بالخالق، هل الملحد ده وصلته الرسالة الصحيحة؟ هل هذه هي الرسالة التي أوحاها الله سبحانه وتعالى لرسله؟ لا طبعا. في الحالة دي الملحد ده هيفضل أمي، بما أن وصلته رسالة مشوهة. وبصراحة أي حد يرفض رسالة دموية وظالمة بالشكل ده يعتبر عاقل. المهم، في أميين كتير في زماننا ده، يا إما ما وصلت لهمش الرسالة خالص أو وصلت لهم رسالة محرفة ومشوهة. ولازم ناخد بالنا إن الأمية أمر نسبي. يقول تعالى: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل. أكيد هم مش قصدهم ليس علينا في من يجهلون القراءة والكتابة سبيل. أهل الكتاب في الآية دي بيقولوا ملناش دعوة بأتباع الأديان الأخرى، ليس علينا في من يجهلون ديننا سبيل. وفعلا زي ما احنا شايفين أتباع كل دين يؤيدون وينصرون أتباع دينهم أكثر من أتباع الأديان الأخرى. أتباع أي دين بيعتبروا أتباع الأديان الأخرى أميين، ولذلك تعتبر الأمية نسبية في بعض الأحيان. هنيجي دلوقتي لمفهوم الذين أوتوا الكتاب. الذين أوتوا الكتاب هم كل من بلغوا بالرسالة. أي إنسان وصلته رسالة صحيحة من عند الله أصبح من الذين أوتوا الكتاب، سواء تقبل الرسالة أو رفض الرسالة. أي إنسان تصله رسالة من عند الله يخرج من فئة الأميين ويدخل في فئة الذين أوتوا الكتاب. وقت ما أي إنسان وصلته رسالة صحيحة غير مشوهة يصبح من الذين أوتوا الكتاب، سواء رفض الرسالة أو تقبلها. قوم إبراهيم أصبحوا من الذين أوتوا الكتاب بمجرد أن بلغهم إبراهيم برسالته، وقوم موسى أصبحوا من الذين أوتوا الكتاب بمجرد أن بلغهم موسى برسالته، وقوم عيسى أصبحوا من الذين أوتوا الكتاب بمجرد أن بلغهم عيسى برسالته، وقوم محمد أصبحوا من الذين أوتوا الكتاب بمجرد أن بلغهم محمد برسالته. أي واحد فينا يصبح من الذين أوتوا الكتاب بمجرد أن يبلغ برسالة صحيحة بطريقة سليمة، سواء رفض الرسالة أو تقبلها. نحن كمسلمين من الذين أوتوا الكتاب لأننا بلغنا. بالنسبة لأي إنسان وصلته رسالة مشوهة أو وصلته رسالة بطريقة غير سليمة يظل في فئة الأميين وحسابه على الله. يقول تعالى: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. هتكلم عن الجزية والقتال في حلقات تانية إن شاء الله. الآية دي لوحدها محتاجة حلقة كاملة، لكن من الآخر الآية دي بتكلفنا بقتال ومقاومة المعتدين والظالمين من الذين أوتوا الكتاب، أي كل الذين بلغوا ووصلتهم رسالة صحيحة بطريقة سليمة. هديكم مثال. هنفترض إن عندنا قبيلة عايشة على جزيرة منعزلة، لم يأتيهم رسول ولا نذير بعد، فيعتبروا أميين. كل شهر أفراد القبيلة بيقدموا قرابين بشرية لآلهتهم، بيقتلوا عشرات الأفراد في الشهر. بما إن القبيلة دي ما جالهاش رسول، أفرادها ما بيعرفوش الفرق بين الحلال والحرام والحق والباطل، فبالتالي لا يحرمون ما حرم الله ورسوله بما أنهم بيقتلوا بشر رغم أن القتل حرام. الآية بتقول من الذين أوتوا الكتاب وليس من الأميين. مش من حق أي بني آدم يحاسبهم أو يقاتلهم أو يقاومهم لغاية ما يبلغهم الرسالة الصحيحة ويدعوهم إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة. وقت ما توصلهم الرسالة الصحيحة هيخرجوا من فئة الأميين وهيدخلوا في فئة الذين أوتوا الكتاب، سواء رفضوا الرسالة أو تقبلوها. طبعا من حقهم يرفضوا الرسالة ويكملوا ممارسة شعائرهم بحرية، لكن مش من حقهم يقتلوا أي بني آدم ويكملوا تقديم قرابين بشرية بعد ما عرفوا أن القتل حرام وضد دين الله الحق. في حالة
استمرارهم بتقديم القرابين البشرية يجب مقاومتهم وفرض الجزاء أي العقاب عليهم حتى يمتنعوا عن قتل البشر. وفي آية تانية: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. هل ربنا سبحانه وتعالى أخذ ميثاق اليهود والنصارى فقط على أنهم يبينوا الكتاب للناس وينشروا الدعوة وما يكتموهاش؟ طيب وإحنا رحنا فين؟ الله سبحانه وتعالى أخذ ميثاق كل من أوتي الكتاب، أي كل من وصلته الرسالة الصحيحة. واجب على كل إنسان بلغ أن يبلغ غيره ويدعو إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة. لكن للأسف كتير جدا من الذين أوتوا الكتاب كتموه ونبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا واتبعوا ما يتلو البخاري ومسلم وبولس ومرقس ويوحنا والشيوخ والأحبار والقساوسة والرهبان. هنيجي دلوقتي لأهل الكتاب. بعد ما الرسول يبلغ قومه هيصبحوا من الذين أوتوا الكتاب سواء قبلوا أو رفضوا الرسالة. اللي رفض الرسالة يعتبر كافر بما أنه أبى واستكبر بعد ما تبين له الحق. أما من تقبل الرسالة وادعى أنه يتبع الكتاب الذي جاء به أي رسول يعتبر من أهل هذا الكتاب. أهل الكتاب هم كل من تقبلوا الرسالة واعترفوا بها. لو رسول بلغ مجموعة أميين هيصبحوا من الذين أوتوا الكتاب سواء قبلوا أو رفضوا الرسالة. من المجموعة دي كل من تقبل الرسالة هيصبح من أهل الكتاب، وكل من رفض الرسالة ليس من أهل الكتاب. كل أهل الكتاب من الذين أوتوا الكتاب، جاءتهم الرسالة وتقبلوها، لكن ليس كل الذين أوتوا الكتاب من أهل الكتاب. في ناس جاءتهم الرسالة ولكن رفضوها، وهؤلاء ليسوا من أهل الكتاب. في حاجة مهمة جدا لازم نلاحظها: أهل الكتاب تقبلوا الرسالة ويزعمون أنهم ينتمون إليها، لكن مش كلهم بيطبقوها، كما في قوله تعالى: قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم. هم اسمهم أهل الكتاب بالرغم من أنهم لا يطبقون ولا يتبعون الكتاب. اسمهم أهل الكتاب لمجرد أنهم ينتمون إلى الكتاب ويزعمون أنهم تقبلوه. أهل التوراة يزعمون أنهم تقبلوا الرسالة رغم أن كثير منهم لا يطبقونها. أهل الإنجيل يزعمون أنهم تقبلوا الرسالة رغم أن كثير منهم لا يطبقونها. وأهل القرآن يزعمون أنهم تقبلوا الرسالة رغم أن كثير منهم لا يطبقونها. الإيمان بالكتاب ليس الاعتراف بوجوده، لكن اتباعه وتطبيقه. اتكلمت عن الإيمان والكفر والشرك في الحلقة اللي فاتت. أهل الكتاب تقبلوا الرسالة ولكن لم يتبعوها بالضرورة. ربنا سبحانه وتعالى وصف أهل الكتاب في كثير من الآيات بالفاسقين. الفاسق هو من لا يحكم بما أنزل الله سبحانه وتعالى، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. أهل الكتاب تقبلوا الرسالة ولكن كثير منهم لا يحكمون بها ولا يطبقونها ولا يقيمونها. في عندنا كمسلمين عادة سيئة جدا: كل مرة قوم يتوصفوا بصفة سلبية وسيئة في القرآن لازم نبعدهم عننا ونبرأ نفسنا من القوم دول. لما المسلمين قروا في القرآن صفات أهل الكتاب السلبية قالوا ده أهل الكتاب هم بس اليهود والنصارى، مش إحنا. هم مش إحنا خير أمة أخرجت للناس. بالعكس، إحنا كمسلمين برضو من أهل الكتاب، وكثير منا فاسقون لا يحكمون بما أنزل الله. في ناس ممكن تجيب سيرة قوله تعالى: يا أهل الكتاب لما تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. وممكن يقولوا أن ده دليل أن أهل الكتاب هم اليهود والنصارى فقط، بما أن الآية جابت سيرة التوراة والإنجيل بس. لكن الفكرة في الآية أن أهل الكتاب بعد إبراهيم بيحاولوا ينسبوا إبراهيم لنفسهم. أتباع موسى بينسبوا إبراهيم لنفسهم، أتباع عيسى بينسبوا إبراهيم لنفسهم، وأتباع محمد بينسبوا إبراهيم لنفسهم. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. كان متدبرا متفكرا وخاضعا لله سبحانه وتعالى ولم يكن تابعا أعمى. من الآخر، أهل الكتاب تقبلوا الرسالة ويزعمون أنهم ينتمون إليها ولكن لا يطبقونها بالضرورة. طيب، اللي بيؤمنوا بالكتاب وبيحكموا بما أنزل الله وبيطبقوا الرسالة فعلا اسمهم إيه؟ دول هم الذين آمنوا.
عندما يأتي رسول الأميين برسالة من عند الله ويبلغهم يصبحوا من الذين أوتوا الكتاب سواء تقبلوها أو رفضوها. كل من تقبلوا الرسالة وزعموا أنهم يتبعونها أصبحوا من أهل الكتاب سواء فعلا طبقوها أو لم يطبقوها. كل من طبق الرسالة واتبع ما أنزل الله من الحق أصبح من الذين آمنوا. والإيمان بالكتاب ليس الاعتراف به والاعتقاد أنه من عند الله. الإيمان بالكتاب هو اتباع وتطبيق الكتاب وما أنزل الله فيه من الحق. لكن الغريب أن ربنا سبحانه وتعالى قال وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. حسب الآية كثير من الذين آمنوا مشركين. زي ما قلت في الحلقة اللي فاتت المشرك هو التابع الأعمى الذي لا يفكر بنفسه ولا لنفسه. أيوة، في ناس كتير بيطبقوا أوامر الله سبحانه وتعالى إلى حد ما، لكن بيطبقوها مجرد تقليد. شافوا آبائهم وأجدادهم بيطبقوها فقلدوهم. إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. معظم أتباع الديانات والأحزاب والفرق والشيع مش فاهمين هم بيعملوا إيه. معظم أتباع الديانات مشركين لأنهم يتبعون الشيوخ والمفسرين والأحبار والرهبان بعمى. وفي اختبار بسيط ممكن نعمله عشان نشوف مين المشرك ومين الحنيف. لو سألنا أي إنسان متدين عن رأيه الشخصي في أي أمر من أمور الدين سواء كان مسيحي أو يهودي أو مسلم أو بوذي أو غيره، هل فعلا هيدينا رأيه الشخصي ولا هيردد بالحرف كلام إنسان تاني من غير فهم؟ هل هيدينا رأيه الشخصي ولا هيقول ثانية واحدة هروح أسأل الشيخ أو الحبر أو القسيس وهرجع لك؟ هل هيتفكر ويتمعن ويتدبر ولا هيروح ينسخ لنا فتوى من كتب التراث كوبي بيست ويجيبها لنا؟ هل هيسيب حماره بره ولا هيدخله معاه؟ لما الشيخ ده شبه العقل بالحمار ورانا قد ايه الشيوخ والاحبار والقساوسه والرهبان بيتمنوا اننا نلغي عقولنا ونحط اقفال على قلوبنا ونقول لهم سمعا وطاعه، رغم ان تشبيه العقل بالحمار باطل ومهين، ورغم ان القصه نفسها بلهاء. لو سيرنا الشيخ الحمار اللي ساب عقله بره مشرك، قصدي البني ادم اللي ساب حماره بره مشرك. كل من تخلى عن عقله واتبع غيره بعمى مشرك. المهم هنيجي دلوقتي لاخر فئه، الذين آتيناهم الكتاب. عندما يأتي رسول للأميين برسالة من عند الله ويبلغهم يصبحوا من الذين أوتوا الكتاب سواء تقبلوها أو رفضوها. كل من تقبل الرسالة وزعم أنه يتبعها أصبح من أهل الكتاب سواء فعلا طبقها أو لم يطبقها. كل من طبق الرسالة واتبع ما أنزل الله من الحق أصبح من الذين آمنوا. لكن المشكلة أن الكثير من الذين آمنوا مشركين لأنهم يتبعون غيرهم بعمى ولا يتفكرون ولا يتدبرون ولا يتلون الكتاب حق تلاوته. الذين يتلون الكتاب حق تلاوته ويتدبرون في آياته ويؤمنون بالكتاب أي يعملون به هم الذين آتيناهم الكتاب. الذين آتيناهم الكتاب من الذين آمنوا، ولكن ليس كل الذين آمنوا من الذين آتيناهم الكتاب. الذين آتيناهم الكتاب لا يتبعون الكتاب بعمى ولكن يتدبرون ويتفكرون ويتمعنون في آياته ويتقربون إلى الله سبحانه وتعالى بتطبيقها، كما قال تعالى الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. جميع الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. للأسف الشديد الناس فكرة أن التلاوة هي قراءة القرآن زي الشيخ ده ما بيقرأ. في ناس كتير فكرة أن التلاوة مجرد قراءة وأن الترتيل مجرد ترنم بالقرآن. التلاوة مستحيل تكون مجرد قراءة. ليه ربنا سبحانه وتعالى قال هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته بدل يقرأ عليهم آياته؟ أكيد في فرق بين التلاوة والقراءة. الآية بتقول يتلونه حق تلاوته وليس يقرؤونه حق قراءته. يقول تعالى ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصير مستكبرا كأن لم يسمعها. مهمة الرسول لا تتوقف عند قراءة الآيات. لازم الرسول يبلغ قومه بالرسالة ويدعوهم إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة ويجادلهم بالتي هي أحسن. لازم يقدم لهم جدالات ويدخل معهم في نقاشات ويتدبر ويتمعن ويتفكر في آيات الله معهم. وقتها الرسول تلا الآيات حق تلاوتها ووصل الرسالة لقومه كاملة بشكل صحيح. كل من تولى واستكبر بعدما تبين له الحق فقد كفر.
تلاوة الكتاب حق تلاوته هي التمعن والتفكر والتدبر في آياته والدعوة إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة. كل من تدبر في الكتاب وتفكر فيه وطبق آياته ودعا إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة أصبح من الذين آتيناهم الكتاب. يقول تعالى: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، يعرفون ويدركون أن الكتاب هو الحق من عند الله كما يعرفون أبناءهم. ملهاش دعوة بالحفظ، أي إنسان ممكن يحفظ حاجة من غير ما يفهمها أو يطبقها. الذين آتيناهم الكتاب تدبروا وتفكروا في آيات الله حتى أدركوا وعرفوا أن هذا الكتاب هو الحق من عند الله سبحانه وتعالى. معظم صفات الذين آتيناهم الكتاب في القرآن صفات إيجابية، لكن في صفة واحدة بس سلبية: وإن فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون. هي دي الصفة الوحيدة السلبية اللي توصف بها الذين آتيناهم الكتاب في القرآن. يعني إيه يكتمون الحق؟ هل كتمان الحق في الحالة دي يعتبر كفر، ولا في ظروف ممكن تجبرهم على كتمان الحق؟ مثلا: وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم؟ هل يكتم إيمانه يعني هو مؤمن بوجود خالق ومخبي عن فرعون؟ لا، يكتم إيمانه يعني يكتم اتباعه للحق. الرجل المؤمن ده يعرف الحق ويعرف أن فرعون ظالم ومفسد. أكيد بيشوف فرعون بيقتل وبينهب وبيظلم شعبه وهو ساكت عن الحق، لكنه مضطر يكتم إيمانه ويكتم اتباعه للحق، وإلا فرعون هيقتله. كتمان الحق في الحالة دي ليس كفر. كتمان الحق ليس كفر بالضرورة، لأن الرجل المؤمن ده لم يأبى ويستكبر عن الحق، وإنما كتمه لأسباب أخرى. في ناس كتير يدركون ويعرفون الحق ولكن يكتمونه لأسباب عديدة. الذين آتيناهم الكتاب ممكن يكتموا الحق لأنهم خايفين من اضطهاد قومهم ليهم. كل من اتبع وطبق الكتاب الذي جاء به أي رسول وتدبر وتفكر وتمعن في آياته وأدرك أنها الحق من عند الله أصبح من الذين آتيناهم الكتاب. الأميون هم الذين لم تصلهم رسالة صحيحة من عند الله. الذين أوتوا الكتاب هم كل من وصلتهم الرسالة. عندما يأتي رسول للأميين برسالة من عند الله ويبلغهم يصبحوا من الذين أوتوا الكتاب، سواء تقبلوها أو رفضوها. أهل الكتاب هم من تقبلوا الرسالة. كل من تقبل الرسالة وزعم أنه يتبعها أصبح من أهل الكتاب، سواء فعلا طبقها أو لم يطبقها. الذين آمنوا هم من يطبقون الحق ويتبعون ما أنزل الله من الحق. كل من طبق الرسالة واتبع ما أنزل الله من الحق أصبح من الذين آمنوا. لكن المشكلة أن كثير من الذين آمنوا مشركين ويتبعون ما وجدوا عليه آباءهم بعمى. الذين آتيناهم الكتاب هم الذين يتلون الكتاب حق تلاوته ويتدبرون ويتفكرون ويتمعنون في آياته ويطبقونها. الذين آتيناهم الكتاب حنفاء لله غير مشركين به، لا يتبعون أحدا بعمى. جميع أهل الكتاب من الذين أوتوا الكتاب، ولكن العكس ليس صحيح. كلهم بلغوا ولكن مش كلهم تقبلوا الرسالة. جميع الذين آمنوا من أهل الكتاب، لكن العكس ليس صحيح. كلهم تقبلوا الرسالة لكن مش كلهم طبقوها. جميع الذين آتيناهم الكتاب من الذين آمنوا، ولكن العكس ليس صحيح. كلهم طبقوا الرسالة لكن مش كلهم تفكروا وتدبروا وتمعنوا في الآيات وتلوها حق تلاوتها. ربنا سبحانه وتعالى قال إن أكثر أهل الكتاب فاسقين، أكثر أتباع الديانات فاسقين لا يحكمون بما أنزل الله، وإحنا كمسلمين لسنا استثناء. معظمنا للأسف فاسقين يزعمون أنهم يتبعون ما أنزل الله ولكن لا يعملون به ولا يطبقونه. حتى اللي بيطبقوا ما أنزل الله أشركوا مع الله ما لم ينزل به سلطانا وسلموا عقولهم لشيوخهم وأحبارهم ورهبانهم واتبعوهم بعمى. ما ينفعش نسيب الحمار بره، لازم كلنا نتفكر ونتدبر ونتمعن في آيات الله عشان نفهم المراد منها ونطبقها تطبيق صحيح. ما ينفعش نستسلم ونتخلى عن عقولنا ونسمح لغيرنا يفكروا بالنيابة عننا. لازم نسعى أننا نصبح من الذين آتيناهم الكتاب. أولئك الذين يتلون الكتاب حق تلاوته ويؤمنون به. أولئك الذين يعرفون الكتاب كما يعرفون أبناءهم ويدركون أنه الحق من ربهم. أولئك
الذين يفرحون بما أنزل الله من الحق. قال تعالى: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أولئك الذين يستخدمون عقولهم. ليه ما نكونش منهم؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.